ويمكن تكون عندك تربيه دينية حيت شنو؟ انا والله ما عنديش تربيه دينيه. ما عندكش. الله يغفر ليا، mais انا عمري قلت لبناتي يديروا الزيف. Justement، هذه la question، ماشي انت الاختيار ديالك؟ لا. ولا ديال الام ديالهم ولا لا. هم؟ ما هي ما فرضتش عليهم شي حاجه، mais هي اللي كتهضر معاهم في هذا الشيء وكذا. هي دايرة الحجاب؟ Non. Non. Non، ما دايرهاش. Donc هذا اختيار ديال ديال بناتك؟ بناتي، sachant que في فرنسا ممنوع تدخل les endroits publics بال voile. Donc انا بناتي كيوصلوا حدا ال lycée كيحيدوا ال voile، كيدخلوا يقراو، كيخرجوا كيديروا ال voile عاوتاني، كيرجعوا للدار كيحيدوا ال voile، mais c'est leur choix. هما اللي اختاروا. هما اللي اختاروا. بزاف الناس شافوا واحد la vidéo، كاين اللي قال مورو عنده تربيه صالحه لولادو، وكاين اللي انتقد وقال انتقد التناقض اللي بين الصورة اللي عارفين عليك وكيفاش مربي ولادك. التناقض ديال الصورة اللي واخدين هما، donc هما اللي مسؤولين على هذه الصوره، ماشي انا. وانت غتسنى حتى تبان فيديو عاد تقول اه حكا بوحدك. كاين اللي هضرت على التناقض بين les tracks ديالك، الاغاني ديالك، والتربية اللي مربي ولادك. علاش les tracks ديالي؟ انا وريني واحد نتحداه في المغرب كامل يقول لي ما كيعرفش هذيك الهضره، عارفها عندي، sachant que كاع les rappeurs كيحطوا des phases les pires que moi. انا الا قلت شي كلمة خايبة كنت كنقولها في بلاصتها، الا ما كانتش فيا هذيك الكلمة ما غيكونش داك السطر كامل. كنقنعش، كنقول زعما كاع اعذار، كنجي نخسر الهضرة وباقي كنخسر الهضره، حيت انا هذا هو ال langage ديالي وال langage ديال بزاف بحالي. Donc انا الا ما كتعجبكش موسيقتي ما تدخلهاش لدارك، يعني انت مسؤول على دارك وعلى ولادك، خليها في الشارع سهله. ولكن دابا ملي انا لقيت ان بناتي ولاو كيسمعوا ليا، راه في الالبوم الاخر نهار كنقصت 99.99% من هذه الهضرة pour mes enfants. Donc قبل ما كانوش كيسمعوا ليك كنتي كانت عندك الحريه. كان عندي الحرية حيت ما كيسمعوش ليا، mais le fait que انهم ولاو كيسمعوا ليا، ça m'a fait réfléchir، حيت انا اللي مسؤول عليهم ماشي واحد اخر. قلتي كيسمعوا لي ولادي، donc هنا نقصتي من دابا ولاو كيهضروا العربية احسن، شو ما ils sont francophones. في الاول كانت مزيانه ما كيفهموش كاع، دابا غاديين شوية كيفهموا، voilà. الام ديال وليداتك مغربيه؟ Non، métisse، pas français، فرنسي وما مغربيه، ولكن هي مغربيه. تحس براسها مغربية اكثر؟ ماشي كتحس، مغربية اكثر من المغاربة نيت. الزواج ديالكم كان عن حب، قصة حب؟ Bien sûr. فين تعرفتوا على بعضياتكم؟ في المغرب؟ المغرب. ومن بعد شنو وقع؟ ما وقع والو. الواحد كيتبدل. Non، الدنيا اللي كتبدل بنادم. بجوج تبدلتوا ولا واحد فيكم تبدل اكثر؟ Non، pas forcément، الدنيا اللي تبدلات. شكون اكثر شخص كتثق فيه اليوم؟ انا. راسك، ومن بعد راسك. قبل من راسي كنتيق في الله سبحانه. هذا انا وكتسالي هنا داك الشيء يبقاو دايرين. من بعد la famille ولا les amis؟ Sincèrement، باش نشوف هاد اللعيبة هادي، كاين شي اصدقاء كنتيق فيهم اكثر من la famille. نحيد ولادي وهادشي، je parle de toute la famille. كتكون شي صداقات كتكون هديه من عند الله. اه، هذه من عند الله. J'ai des amis de 35 ans maintenant. C'est beaucoup, 35 ans. C'est beau.